نتكلم بقى عن الجيو كودينج او ربط الراستر لاير بالموقع الجغرافي بتاعها والريزولوشن بتاعها، وهي خصائص اساسيه جدا لاي راستر جريد او راستر داتا ستراكشر. هنلاقي ان اي جريد ليها جريد اكستنت وليها ريزولوشن. هذا الريزولوشن طبعا كلما زاد الريزولوشن، يعني كل 100 متر مثلا، معنى كده ان التفاصيل بتكون اقل. وكلما قل الريزولوشن، يعني المربع كان 25 متر في 25 متر، البكسل الواحده بتمثل 25 متر في 25 متر، معناه ان التفاصيل بتظهر بشكل افضل، وبتكون الراستر لاير او الراستر جريد ديت ادق في التعبير عن الطبيعه. في الشكل قدامنا هنلاحظ ان هو بيتم رصد بوليجون معين، ليكن بحيره مثلا، بيتم رصده من خلال جريد السيل سايز بتاعها 100 متر. تمام؟ تم رصدها في 30 سيل. لكن تم رصدها بجريد اخرى السيل سايز بتاعها 25 متر، تم رصدها في 480 سيل. واضح جدا ان 480 اكيد هتطلع تفاصيل اكتر وهتستوعب انحناءات اكتر من شكل البحيره دي. استكمالا لنقطه الجيو كودينج او تحديد الاحداثيات على سنتر كل سيل من السيلز اللي بتمثل الجريد، هنلاحظ قدامنا في معادله معينه، مكتوبه المعادله قدامنا اكس بتساوي اكس مينيمم بلس الكولوم نمبر ماينس 0.5 في الاكس ريزولوشن. هنلاحظ قدامنا الجريد موجوده مينيمم اكس ومينيمم واي تحت، اكس ماكسيمم وواي ماكسيمم فوق، والاوريجن موجود، والسيل سايز ظاهر قدامنا. نقدر باستخدام المعادله اللي احنا قلناها من شويه ان احنا لو عرفنا مينيمم اكس ومينيمم واي هنقدر نجيب الكوردينتس بتاعت اي سيل موجوده قدامنا على الجريد من خلال الكوردينت بتاع السنتر اوف ذيس سيل. من خلال ده طبعا المعادله اللي احنا ذكرناها في البدايه. نتكلم دلوقتي بقى الفيتشرز اللي موجوده في الطبيعه وازاي بتمثل في السيلز. اول حاجه هنبتدي بالبوينتس الموجوده في الطبيعه. مثلا بنتكلم في اشجار او في اعمده اناره بنمثلها بصوره بوينتس. بتظهر ازاي في الراستر سيلز؟ كل بوينت في الطبيعه بتظهر في صوره 1 بيكسل او 1 راستر سيل على الجريد او راستر داتا ستراكشر. لو اتكلمنا على اللاينز هنلاقيه ان هو بيتكون من سيكونس اوف سيلز على الراستر داتا ستراكشر. بينما لو اتكلمنا عن البوليجون هنلاقيه زون، مجموعه من السيلز المتجاوره مع بعضها اللي بتشكل زون بلون معين واخده نفس القيمه في الراستر جريد او الراستر داتا ستراكشر. تو كونكلود خلينا نرجع تاني نقول الراستر والفيكتور، ان لو احنا بنمثل بوينت في الطبيعه، الابار مثلا بنمثلها كبوينت في الفيكتور، لكن في الراستر بنمثلها 1 بيكسل 1 سيل. اللاين بنمثله عباره عن مجموعه من الكوردينتس بدايه ونهايه، نود ستارت نود واند نود اند سم فيرتيسز. اوكي، ده في الفيكتور. لكن في الراستر بنمثله عباره عن سيلز او مجموعه من السيلز المتلاصقه او متجاوره مع بعضها. لو جينا نمثل البوليجونز اللي تكون مثلا الزونز الخاصه بمناطق الغابات او منطقه بحيره كبيره، بتظهر في الفيكتور عباره عن بوليجون عباره عن كوردينتس، نقطه البدايه بتاعته هي نفس نقطه النهايه وبيتقفل. لكن في الراستر بتبقى عباره عن زون، مجموعه من السيلز متجاوره مع بعضها، بتوضح ان دي منطقه واحده، بحيره واحده، دي حدود هذه البحيره واضحه قدامنا على الراستر. رجوعا لموضوعنا اللي هو كيفيه تمثيل الفيتشرز على سيلز في الراستر جريد، دايما احنا لما بنيجي نعمل دراسه نستخدم فيها الراستر داتا موديل بنبقى محددين ظواهر سطحيه معينه او ظواهر معينه هي اللي عايزين نرصدها. فبنركز لما نيجي نلتقط الصوره بتاعت القمر الصناعي على هذه الظواهر، بالتالي بيطلع عندنا نو داتا سيلز اللي هي البيانات اللي انا غير مهتم بجمعها، كلها بصنفها كنو داتا. كمان لو جينا ان احنا بنشوف مثلا شبكه انهار وصورناها، بيطلع عندنا سيل نتوركس على الراستر جريد، بيطلع عندنا سيل نتورك زي ما احنا شايفين قدامنا، كلها بتمثل شبكه الانهار، لكن مثلا ده ممكن يكون المين ستريم وده ممكن تكون فروع منها. الجريد زونز لو احنا مهتمين ان احنا بنلقط ظاهره عباره عن مجموعه من البوليجونز ليكن مثلا استعمالات الاراضي، فبتظهر لنا في صوره زونز موجوده على الجريد، بنسمى الجريد زونز.
المرقمه بواحد دي ممكن تكون مناطق اربن او مناطق سكنيه، المرقمه باثنين دي ممكن تكون مناطق غابات، المرقمه باربعه ممكن تكون بحيره، وهكذا. فبالتالي احنا كده عرفنا ازاي نقدر البوينت بتتمثل ازاي، اللاين بيتمثل ازاي، الاريا بتتمثل ازاي، عرفنا انه داتا امتى بتظهر وبتظهر ليه، لان احنا مش مهتمين برصد هذه الظاهره، ولاحظنا الجريد نتورك ولاحظنا كمان الجريد زونز. هنبدا الجزء ده اللي هو rules for assigning values بسؤال مهم جدا. ايه اللي ممكن يحصل لو الراستر سيل كان جواها اكتر من ملمح من ملامح الطبيعه؟ مثلا لو احنا بنرصد مناطق غابات او بنرصد مناطق زراعات نلاقي جواها محصولين، او نلاقي جواها مثلا بحيره مع غابه، وهكذا. ايه اللي ممكن يحصل في حاله زي دي؟ هنعملها ازاي او هنحلها ازاي، او هي القيمه اللي نحطها في السيل مع ملاحظه ان السيل بتاخد عاده قيمه واحده ما بتاخدش اكتر من قيمه، هنحط فيها يا ترى غابات ولا بحيرات ولا ايه بالظبط؟ تعالوا نشوف. في مجموعه من الرولز بنعمل لها ابلكيشن ساعه ما بنلاقي موقف زي ده. هذه المجموعه من الرولز ممكن نقولها كالتالي كليست ثم نشرحهم بالتفصيل بعد كده. اول رول اللي هي الماجوريتي او اللارجست شير. ثاني رول اللي هي الفاليو ات سنتر. ثالث رول اللي هي البريزنت اند نوت بريزنت. رابع رول اللي هي الات ذا جريد نود. اول رول لو اتكلمنا عنها بنقول ماجوريتي او لارجست شير، بمعنى اخر ان لو السيل لقطه جواها بحيره وغابه مثلا، ايهما مساحته اكبر جوه السيل؟ هل هو البحيره ولا الغابه؟ لو كانت مساحه البحيره اكبر بنقول ان البحيره هي القيمه بتاعت السيل دي. اما لو كانت مساحه الغابه اكبر بنقول ان الغابه هي القيمه المخزنه جوه السيل دي. تاني رول لو طبقناها هي السيل سنتر. السيل سنتر ايه هو الاستعمال اللي بيغلب او الموجود في مركز السيل بالظبط؟ خلينا نشوف المثال اللي قدامنا. احنا عندنا ثلاث الوان، اخضر وليكن مناطق زراعيه مثلا، واحمر ليكن مناطق سكنيه، وازرق اللي هو واخد رقم 14 ده ليكن بحيره مثلا. لو جينا بصينا هنلاقي مثلا البحيره هي اللي واخده اكبر مساحه من السيل ديت، لكن اللي موجود في مركز السيل هو الاراضي الزراعيه او المناطق الخضراء اللي هي واخده الرقم 5. بالتالي القيمه اللي بتاخدها هذه السيل في هذه الحاله انها اراضي زراعيه او مناطق خضراء الرقم 5، وانتهى الامر على كده وفقا لهذه الرول. لو بصينا لثالث رول اللي هي بريزنت او نوت بريزنت، لو انا برصد شبكه الطرق معنى كده ان انا بكون عايز ان انا ارصد بس استعمال الاراضي اللي هو طريق، مش اي استعمال اخر، وممكن احط نو داتا لكل الاستعمالات الاخرى واركز ان انا ارصد الطرق فقط. بالتالي هنا اصبحت الرول المستخدمه هي بريزنت ونوت بريزنت، بمعنى اخر اذا ظهر طريق جوه السيل بتصبح هذه السيل قيمتها انها طريق. زي ما احنا شايفين قدامنا الطريق ملون باللون الاحمر، تم رصده من خلال الراستر جريد، ظهر في الجريد خدت الارقام 0000 اللي بتعبر عن الطريق، which means ان الطريق دوت present in this cell.